عايش على الله. راح تعرفون بتوقيتنا. Okay. توقيتنا. صباح الخير بتوقيتنا. أوه. صباح الخير بتوقيتنا. احسن من اللي طافت. شفت صراحة. شلون؟ إيه، اخر مرة كانت مو قبيحة، حلوة كلش، قبيحة، كانت مو حلوة كلش. قبيحة. موضوع اليوم شو يقول عمر؟ شو يقول؟ اسالني شو يقول؟ قول فواز تكفى قول لي شنو يقول موضوع اليوم؟ فواز تكفى، موضوع اليوم شو يقول؟ موضوع اليوم يقول انه ما عندنا موضوع. إيه. ما عندنا موضوع والله. يعني هني كنا بنصور وما ادري شنو بنقول. ف إيه. شنو قررنا نسوي؟ نسوي فقره جديدة. تفضل على ما اشرب ال ice tea بس. عندنا فقره اسمها فقره العشوائيات. بس لازم نشرب متفق. عشان تصير تصحصح حق عشان الحلقة. نصحصح الحلقة. اليوم الحلقة عبارة عن شنو؟ راح ناخذ مواضيع ما ندري شنو هي من اللي ورا مصورنا نديم سيك مثله، راح ناخذ منه مواضيع وهو راح يقول مواضيع عشوائية واحنا راح نسولف عنها. لازم نرتجل. بس بس لازم الموضوع لا مقدمه لا subject لا نهاية. Okay. حلو، والموضوع راح ناخذ منه 3 دقائق. اي okay. حلو. سهلات، سهلات. 3 دقائق. احنا كمحاورين، يعني احنا ك hosts نقدر نطلع موضوع من بدون موضوع. كمل كمل، بحط timer. نقدر نطلع موضوع بدون موضوع. فيعني انت لو تقول لي الحين نسولف عن ال timer راح اقول لك انه okay خلينا نسولف عن ال timer، ال timer متى اخترعوه؟ ما ندري متى اخترعوه، فشنو راح ندش الموضوع اللي وراه اللي هو 3 دقائق 3 دقائق 3 دقائق 3 دقائق 3 دقائق، ما قلت ثواني. خلاص الموضوع بسرعة. حسيت لازم يعني قاعد ارتجل، يعني عرفت انه ما يعطوني شيء. عندنا timer 3 دقائق موضوع. ندش باول موضوع. انت سريع. إيه. يلا. اذا بتعيش بالقمر اذا بتعيش شو راح تسوي؟ اذا بتعيش بالقمر شو راح تسوي؟ يلا تفضل. بلش عندي؟ اي عندك. عمر، تدري من اول شخص مشى على القمر؟ منو؟ نيل ارمسترونج. Okay حلو. عرفته؟ حلو يعني. طبعا. طبعا. الحين نيل ارمسترونج لما مشى على القمر اي. شنو تحس سوى اول شيء؟ اول شيء سواه اول شيء سواه حط ريله على القمر. حط ريله على القمر، طبيعي هذا اكيد صح، بينزل مشى على القمر. بينزل من مركب على القمر. الفضاء. إيه، صح. Okay. كان يعلق على امريكا. Okay. انا احس يعني كفواز اذا بروح امشي على القمر إيه. اول شيء راح اسويه لازم معي علم لا الكويت. تسوي عشان 3 دقائق، لا تسوي عادي عادي، سولف عادي، احس اني قاعد ودي اركض. إيه. شوي شوي على الراحة، سولف طبيعي عادي. اول شيء لازم اخذ علم ديرتي. Okay. عشان احط الكويت لها بصمة على القمر. تمام. حلوين؟ حلو. ثاني شيء راح اسويه حلو. راح اخذ وياي هم من imprint ثاني. شنو؟ imprint انه نفس شيء، نفس شيء يتعلق. مو شيء يتعلق، آه. شيء اقدر اطبع فيه على ارض Okay. على ارض القمر. Okay. تطبع على ارض القمر. انه مو صح هي تراب والقمر؟ ايه ما ادري. تراب هو. خلينا نقول تراب. تراب هو تراب. انزين. فاخر شيء شي انه لما احطه على الارض مم. يكتبون شيء انه فواز was here. اوه فواز was here. بس شنو؟ ها. عوده، عشان لما اكون بالكويت ارجع الكويت تشوف هذا بالدربيل، مو دربيل، تلسكوب، دربيل كذي. دربيل هني شوف شفت المطوف مع طشمك. تلسكوب. تلسكوب. فواز was here، اقول إن انا مشيت على القمر. ايش راح تسوي؟ Okay اذا رحت القمر اول شيء اسويه راح اشوف من فوق، انه بشوف اقدر اشوف ولا ما اقدر اشوف. انا اجاوبك. يفرع الموضوع. انا اجاوبك، ما تقدر تشوف. Okay انت رحت قبلي. ايه. Okay اي ادري إيه. لا اشوف اول شيء راح اسويه بالقمر، اول شيء قلت لازم اشوف، راح استكشف مكاني اللي انا Okay. فيه اول شيء. Okay. اول شيء اضبط لي شغلتين، مكان انام فيه. انت بتعيش ما راح ترجع. والله رايح القمر انا بنفس الوقت، على الاقل يوم اقعد يوم يومين اسمي يعني ما تسوى. لا تسوى والله. لا القمر يوم. أنا قاعد بالقمر. لا مو راح البحرين صد رد، لا راح القمر حبيبي اقعد أكسجين، البحرين. يعني okay معي اكسجين يعني ولا بنحمش مثلا. صح، تفضل. لا لا روح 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 روح. اروح احط علم الكويت. لا. ابي علم ارفع فيه ديرتي وهذا. بعدين اشوف لي emblem ثاني. حلو. عشان اطبع اسمي جنب اسمك. بس ابي اسوي اكبر، انت راح قبلي. يا فراح عرفت راح اكبر اسمي يمه عشان اشوفه من بعيد، بس شنو اشوفه؟ مو نفسك دربيل، بشوفه تلسكوب. اشوفه تلسكوب. انت ماسك بازوكا. أنت أنا كنت بقط القطة بس حسيتها خايسة، والله كنت بقطها بس خايسة القطة، مو وقتها قطها، بس قطيتها فخايسه ترى والله. فبحط لي انا في تلسكوب اشوف نفسي من هناك انه okay تمام هذا القمر، اخلص شغلي كذي بيوم يومين وارجع الكويت على طول. انه راجع انت الان، انت رايح شغل، سافرت شغل. Business trip. Business trip، business trip. Moon business trip اسمها. Moon business trip. Yes. زين، راح تجيب معك- تلقاها بكريم. ما راح تجيب معك تذكار شيء؟ اي بس خلاص. بس. لا، هذا القمر شنو فيه؟ صح. يعني بس صخر. اتوقع شيء تمام. 3 دقائق. دقائق تمام. السؤال اللي بعده راح يصير. عندك timer. عرفت نظرية فيثاغورس. اوه. روح. فيثاغورس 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 مال الرياضيات، اذكر خذيتها بالمتوسطه. عادي، 3 دقائق، لا تركض لا تركض لا تركض، 3 دقائق عادي. فيثاغورس كان مو كذي؟ زين، فيثاغورس نظرية استاذ سعد الله يرحمه، توفى استاذ سعد. الله يرحمه. هو كان يدرسنا نظرية فيثاغورس بس ما فهمها، هي شيء له علاقة بالرياضيات وانا صفر رياضيات، اذكر بالصدفة كانت يضحك. عوده يحطونها بالمتوسطه، كان ايام المتوسطه، لا علاقة اتوقع بعلم الجبر، اتوقع. رياضيات. رياضيات، بعلم الجبر. رياضيات. اتوقع بعلم الجبر، واتوقع انه هو باكستاني. زين، خل المهندس يدش هنا الحين. Okay. خل المهندس انا خلصت. يتدخل فيثاغورث وابيك تفضل. ابيك تناقشني بالموضوع. حلو، نظرية فيثاغورث يا طويل العمر. تفضل. شو تقول؟ شنو؟ تقول لا، لكن نيوتن. المهندس. كم التفاح كله قاعد نيوتن قاعد كشه وتفاح. كذا اقول كل فعل ردة فعل. ايش انا ايش انا قاعد أقول. هذا نيوتن. قاعد أقول لك ليه تروح عندك الجامعة، والله ليه تروح عندك الجامعه، والله ما لا، فيثاغورث. فيثاغورث. صح. فيثاغورث. مو بالجبر. ها. بالاشكال هندسيه. اشكال هندسيه. أشكال هندسية. يعني سووا مثلث ودائره ومربع. لا، انه كان مستطيل. اتذكر اللي اتذكره انه إيه. لما تحسب قطر ما ادري طول ما ادري انت مهندس موازي. اللي ما انا ما ادري، ما اعرفهم هذول. هذا الخط موازي حق هالخط. زين. كان في نظرية فيثاغورث، حلو؟ زين. اللي هم كانوا يسمونه علم الفضاء. ليش؟ لان قاعد تشوف يعني subject إيه. in three dimensions. والله شوف، لا تشذب علي تقص علي، انا راح اصدقك نما. اسمع. يلا. انا اقول لك. يلا يلا، يلا. نظرية فيثاغورث يا طويل العمر كنا ناخذها شو اسمها علم الفضاء اللي هو انت متى درست علم الفضاء؟ بالرياضيات، لا، بالرياضيات. Okay. انه شنو يكون object عندك 3 dimensional، فانت هني عندك axis جديد صار، مو بس ال Y وال X، عندك ال Z، صار ال Z اللي هو ال third dimension، فلما تحسب القطر مال المثلث عقب ما يطلع من ال base ماله، هني تحسب نظرية فيثاغورث تقول ان القطر على المستوى يساوي الارتفاع. اول مرة احس 3 دقائق وايد طويلة. لا، ما خلصت، باقي 30 ثانيه. خلاص، شرحت نظريه. هذه نظرية فيثاغورث، هذه نظرية فيثاغورث إيه، اذكرها. هذه نظرية فيثاغورث. تقريبا، يمكن في شيئين غلط بس. يمكن في شيء. خلصنا، خلصت. اخ، متعبة 3 دقائق، تعبت 3 دقائق، طولت يلا. 3 دقائق. ها، فيثاغورث، ها؟ يلا تفضل، يرحم لي والديك، عطنا اي موضوع في الرياضيات ولا في تخصصه ولا تخصصه. شلون في كيوبا يسمون الفواكه؟ اوه. Okay. يعني مثلا الخوخ، البطيخ، ايه. الرقي. الرقي. Okay. Okay، تفضل، عندك. عندك، انا بنقنق شوي على ما تخلص بس. يعني دشينا مجالك يعني. تو للحين ما بلش في الموسم الجاي، بلش في الموسم الجاي. حلو، سموهم على اشكالهم لما تقول بطيخ. خلصت الموضوع بسرعه. لا لا، ببلش بطيخ. إيه. خلينا نقول البطيخ، البطيخ فيه حرف الطاء، بطيخ فيه حرف الطاء. وين تاخذ بطيخكم اللي فيه حرف الطاء؟ والبطيخ فيها حرف الطاء، كلمة بطيخ فيها طاء. Okay، عبالي شكل بطيخه فيها حرف طاء. اخ اخ أخ. زين، okay. إيه. فهمتك غلط، okay، كمل. انت هذه مشكلة. كمل. وزارة التربية راح يشوفون الحلقة، يقول تعال هذا. مكرون؟ اي، تفضل. اي. عرفت؟ اي. فالبطيخ فيها حرف الطاء. حلو. فالطاء تشابه البطيخه وفيها بذور، فاخذوا الباء من البذور والطاء من الطيخ، من الطيخ، البطيخ، الطيخ. طاء من عرفت؟ عندك الياء والخاء، حلو؟ وين تلقاها؟ وين؟ قبل ما كانوا يسوون الحديقة، كانوا يسوون الخديقه، يو حطوا البطيخ. مقتنع انت بالحكي اللي قاعد نفس الشيء الفراوله، لو تروح على حرف حرف، إيه؟ لو تشوف حرف حرف، كل الحرف له معنى، عرفت؟ فانا اتوقع هني فواكه. هني. خلصت مدتي، تفضل. انا شوف. يلا. انا احس سموهم على الوان، على الوان يعني على مثلا الوان. البرتقاله سموها برتقالة على لون البرتقالي، لا. صدق الحين قاعد اقولها كذي، قاعد. ابي اروح للبديان، بشوف للبديان وين بنروح. بديان خضرة مو فاكهه. الحين اللون البرتقالي طلع، لا، اللون البرتقالي طلع على البرتقاله. فالبرتقاله اسمها يا من البر. البر. البر ما تزرع فيه برتقال. طبعا. فاكيد هذا مو يعني يبين موسم لك. ايه، فشنو ما راح يسمونها البر، فقالوا لا، البر ما ينفع، لازم نزيد عليها شيء. فواحد قاعد يفكر، قاعد يقول هذا شنو الحرف؟ تاء. تاء. فقال okay، تاء راح نحط، وفي واحد ثالث معاهم قال اشوف مو شيء، رايح البقالة انا شي يقول قال. قال، فصارت البرتقاله. انت مقتنع؟ يستاهل يستاهل، بس يلا. بس يعني اذا على ما خلص الفواكه طولوا اذا شيء. بس تكمل على السؤال. تفضل. ليش سموه مكرونه؟ لانه مكرون، شوف شكله مكروني، مكروني صغير مكروني. كنا بلد. ان المكرون شنو يعني مكرون؟ شنو يعني؟ مكرون في هني ماك ماك ثنتين ماكين وفي رون بالنص، سموها مكرون. مو المفروض تصير مكرون مك؟ لا، لان هي واحدة وقصوها نصين. خلصت 3 دقائق حبيبي، خلصت، دام دش المكرون ده. تمام. انا شوف عندكم الموضوع. شوف، انا والله احس المواضيع تمام. بس حلو انه موضوع الارتجال. ترى الارتجال فن. فن. فن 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 الارتجال. فن الصراحه. ولا معلومة صح قلناها. إيه صح، متعب الموضوع، ما له معلومة صح، لا تاخذون اي معلومة خذيناها بالفيديو. شوف اسم الحلقة وراح تعرف. بالضبط، بس طلعنا شيء صح. لا، هو الارتجال فكرته شغله واحده. شنو؟ الارتجال ان اليوم ما تسكت. بالضبط. هو فن الارتجال انك انت ما تسكت اليوم. اليوم انت لازم شنو؟ قط حكي صح غلط قط. الارتجال انه يجيك موضوع تناقش فيه، ممكن يكون على منحنيين، منحنى علمي كنت عندك الخبرة فيه انك تسولف فيه من ناحية منحنيين. منحنيين. منحنيين علمي او منحنى اللي احنا سويناه. اللي هو العشوائي. لا علمي. عشوائي. لا، هو العشوائي اللي هو موضوع 3 دقائق ما سكتنا فيها. بالضبط. سولفنا المواضيع 100% كلها غلط، كل المعلومات قلناها غلط. أكيد. يمكن أكيد. يمكن بعضكم انشد بالموضوع. ممكن اكيد، يعني من اهم معلومات ادري انها غلط 100% 100%، البرتقاله ما سموها كذي اكيد. يعني لحظه، انت متاكد من هذه 100% غلط؟ إيه. بس مو متاكد من فيثاغورث؟ لا، في ده غلط ممكن يكون صح يعني شوي يعني، بس البرتقاله اكيد اكيد 100% انها ما سموها كذي. فيثاغورث تعطيك اياها 100% غلط اللي قلته. 100% غلط، في معلومات غلط، بس انه هو فكرة الارتجال اليوم ان انا لازم اخلق محتوى من لا شيء، واليوم هذا صار. مثل ليش سموه 20 جرام؟ مثلا. ليش سموه 20 جرام؟ ليش سموها 20 جرام؟ تعرف السبب؟ اتوقع تاليف 20 جرام وهو ال ratio الاساسي حق ال shot of espresso. كنت بقول نفس الشيء انا. والله؟ اي والله. والله أنا والله حسيت انا كنت بقول شيء. ان هذا ال ratio الاساسي حق البن لما ان ال perfect، مو ال perfect weight حق البن. البن هو 20 جرام. حق اسبريسو. فسموه على 20 جرام. 20 جرام. فاتوقع وهو مع بالنهاية يحطون 20 perfect shot، يعني صراحة لو انا نجرب شيء جديد. شنو؟ جرب ال hot drinks مالهم. hot drinks؟ hot Spanish latte. حلو حلو. حلو؟ إيه، لا جميل. ما قاعد جميل. تقول حبيت بتكمل سالفه. لا لا لا، بس هي في هذه. لا جميل. لا، اليوم بس في انه شاي. شيء حار غريب. في شاي tea. حسيت ابي شيء يسرسح، يعني برا حر وانت ما شلون قاعد تشرب شيء حار الصراحه. اليوم يعني شيء تغيير، بجرب، من زمان مو طالع شيء حار، احس شيء سنين. ما ينفع. حسيت لا، اليوم كان لذيذ. الشيء الحار واليوم الوحيد اللي اشربه قهوتي الصباحيه، قهوتي السوداء الصباحيه. توك حبيبي صار لك 3 ايام بالموضوع هذا، العشوائيات تتعايشها بحياتك الحين. احس اني كبرت لما اشرب قهوة سوداء حارة الصبح. انه قاعد بالمكتب. الصدمه، على بالي tiger. لا لا، ليش tiger؟ ليش موظف وزارات؟ ليش tiger؟ حسيت. لا، black coffee يجي لي على طول، انا قاعد هو يبي قهوتي بال mug مالي، قهوة سوداء، ابلش ابطل ايميلاتي، اشوف اشرب واحتسي، احتسي لازم. قدح. احتسي قدحي من القهوه. قدح. انا 100% قاعد تشرب عشان ال mug مو عشان القهوة اللي داخلها. صح، أنا يا جماعة عشان تعرفون، انا شاري mug جديد حق الدوام. على تواير. على تواير ورنش ومستانس عليه. فجاة يشرب في شيء حار، هو اي شيء. بالضبط، يعني لو في iced black coffee عندنا. كان سويت iced black coffee بس ما في. حط ثلج يعني. ما لا، مو حلو، مو حلو. اسهل. مو حلو، يعني ما يضبطونها نفس 20 grams، عرفت؟ مو حلو. اوه، تصريح. 20 grams يضبطونها على الاقل. إي، لا، لا. تجيك قهوة قهوه. قهوه. بس قهوة مكاتب، ما انت قاعد تطق المايك وايد. ما حسيت. قاعد تطق المايك وايد. ما حسيت والله حبيبي، اسف. انت من season 1 وانت على هالموضوع. اسف، قلنا اسف. خله، بس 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 بس. خلينا خله. نغير المايكات. نغيرهم. ما خلينا نشوف ديدي رنت شنو عندهم. ما ادري. صح. انا احس ديدي رنت عندهم انواع جديده. مايكات. دي دي، سمعوني، ابي هني مايك. وين؟ نفس مال ام كلثوم. طلعت وايد. لا لا، ما فوق، لا، هني هني، نفس مال ام كلثوم. نفس مال ام كلثوم. ابي واحد هني ونشيل الزحمة اللي هني. صدق راح يسوي مساحة وايد اذا اي خلينا يعني المايك. هني شي بالنص، شي موجود عليه اسمي. زين، وانا؟ حط اسمك شوي صغير هني، بس انا ابي اسمي هني. شوي صغير. يلا بس خلاص، حاط اسمك بالقمر، يا تعالى هذه. وهم باسمك بالقمر خليته اكبر من اسمي. راح يا هلا. راح بعدك حط اسمي. عاد انا عندي روح المرة الجاية بعد. والله ابي دي دي، دي دي، ابي مايك هني، صح؟ إيه. واحد بس كافي كذي مبدل. احس اني بغني راب، مفروض اذا مايك هني. احس بس انا أحس إنه بدش قاعد اكتفي من المايكات اللي قاعد راح اصعدك بس هني بالمايك هذا. صح، كذي واسولف وياك وارده مرة ثانيه. ويصعد بروحه. يسحب بروحه وارد مرة ثانية اناقشك، بس لا، انا انه old school حيل. old school. لا، انا احس انه ابي هني. خل المايكات على، لا، خل المايكات على جنب. قول لي. خلينا نرجع لموضوع الارتجال. اي. مهارة اساسية صح. حق كل شخص قاعد يبلش برنامج او بودكاست او ايا كان. خصوصا حتى بودكاستات. بحياته يعني. حتى خصوصا بودكاستات، لان بودكاستات عادة لما تصور ما يكون فيها قص. ف يصير الوضع يعني انت قاعد تحاور شخص ما تدري شنو راح يرد عليك، ما تدري شنو راح يرد عليك. ممكن اجابته تكون اي شيء. نفس ما انا الحين لما قاعد وياك ما شنو راح تقول انت. ادري. عرفت؟ مرات تصدمني بكلامك، يصير فيني اوف، شلون قال كذي هذا بس. صح، نرجع جيمس بوند. اي، اخ، ما جيمس بوند، شوف الحلقة اللي طافت. انه يربط نفسه بجيمس بوند، الحبيب اللي يساري. انا للحين ابي اعرف ليش مصدوم. قلت لك، ارد اقول مرة ثانيه، قلت لك الحلقة اللي طافت شايفك بنادي الرماية كذي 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 يرمي. على حسب، الاسلحة مرة تكون عود. زين، تفضل، خل الرماية عنك. منو جيمس؟ خلاص، خل الرماية عنك، ناقشني ناقشني ناقشني، خلنا عن جيمس الارتجال. بوند. خلنا عن الارتجال، خلنا عن الارتجال، اضف الكاميرا. لا، ارتجل من مكاني الحين. ارتجل لهناك، إيه. بطفي الكاميرا. طف الكاميرا، تفضل. إيه، قاعد اقول لك ما تدري شنو راح يرد عليك الشخص اللي قدامك. ولازم تبني على جوابه. وعادي جوابه يغير مجرى الحلقة كلها. اللي كل اللي مجهز انت تقطه زباله. خلاص. عرفت؟ تخيل الحين اقول لك عمر، انت الحين تؤمن بالرياضيات؟ انا مجهز اجاباتي كلها ان تقول ايه، تقول لي لا. اوه. اوه، ليش ما تؤمن؟ زين، ليش؟ ليش؟ أم انت زين، قول الصدق، ليش؟ صح. شنو السبب؟ صح. ليه؟ ليش؟ صح، تكفى تكفى. تكفى، قول ايه. سؤال، متى اخر مرة ارتجلت؟ متى اخر مرة ارتجلت؟ اي. الحلقة اللي طافت. اوه. ترى احنا كل حلقة نرتجل. اي، لا، بس شوف، الارتجال في فرق، احنا ارتجال يعني كل حلقه، احنا ارتجال الحلقة كلها، كل الحلقات بشكل عام، بس احنا نحط في topics مرات، يعني خلاص في topic. رؤوس أقلام. رؤوس اقلام. لا، متى غير حلقة اليوم ان دشيت مكان ارتجلت من اوله الى اخره ان انت ما تدري؟ إيه. ما اقدر اقول. ما تقدر تقول. ما اقدر اقول. ما تقدر تقول مكان. ما اقدر اقول. بعدين. هذه حلقة اقول لك. okay. قول لي انت، دام ان انت الموضوع ما يضرك ولا شيء. انت وين اخر مرة ارتجلت؟ مثلا. بدون ذكر اسماء طبعا، عادي يعني. لا عادي، بالجامعة تو. بالجامعة؟ ايه، اخر امتحان. صح. اخر امتحان دشيت توني قبل كم يوم ان انا داش مذهب topic. شكلك كذي طالب تقول. طالب. جامعه. طالب. مو قادر اخذك جد. طالب جامعي، المفروض دكتور انا بالجامعه، طالب جامعي. المهم دشيت برتجل، هو ارتجال already، بس ادري شو الموضوع. كان موضوع ال risk، فجيت مزهب موضوع، يلا بسولف، كان يقول يلا طلبه الشباب وياي الصغار cute، توهم اول ثاني سنة جامعه. اي، انا ابوهم. اي طبعا. كان يقول لي عمر بزهق، قلت له يلا زهق. قال لي شنو مسولف عنه؟ risk بالضبط، كان وضع وجهي اي risk. منو risk؟ قلت له موضوع، شو مو risk؟ قلت له شنو الموضوع يعني؟ بنسولف عن TED. قلت له منو TED؟ TED Talks. انا عارفه TED الدب. مال الفيلم. مال الفيلم بس. TED Talks. يقول TED Talks شنو؟ شو قلت؟ يقول لازم تشوف فيديو، تفهم الفيديو كله وتختصره وتقول رايك فيه. اوه، لحظة لحظه، متى الحين؟ امتحاني متى؟ بعد 3 دقائق. احنا ناطرين الدكتور اي وقت يدش. اي. حلو، شو اسوي؟ okay، كان اخذ فيديو. ما تدري شنو هو. والله ما ادري، كان اقطع ChatGPT. كان لخص لي، سوي لي سمري كله كامل واقراه، فهمت انه هذا رايي شي بالموضوع، انا ما ادري شو الموضوع، رايي كذي رايي كذي، كان يلا دش. قول حق ChatGPT عطني رايي بالموضوع. 3 دقائق بالضبط. دام انه يعرفك ChatGPT قول عطني رايك. 3 دقائق، لا انا خمسة رايي، كان قاعد 3 دقائق واسولف عن الموضوع. اسمع، اللي قلته كله ما ايش قاعد اقول انا، بس بس إنه أنت مقتنع موجود، فيه. انا مقتنع فيه. انت قاعد تتكلم ان انت شايف إن أنا مقتنع. شايف واتناقش. هذا هو. شنو يعني هذا؟ اعطيك الطاوله. ليش قاعد تطق الطاوله؟ المادة هي عن presentation، شلون راح تسوي presentation. ليش قاعد presentation تطق الطاوله؟ يعني انا مهتم. احنا خلاص خلي الدرجة ولا ما خلي الدرجه، خلي 9.5 من 10. حلوة حلوه، 9.5 من 10 حلوه، طقه. طقه هذه صدق. ترى عشان ركزوا وياي. خليت. اي لا، شوف، هذا هو، شوف الارتجال ان تسولف كأنك انت شيء دارسه من انت عمرك سنه. صح، بس انت ما بس انت ما تعرف يعني هذا. ارتجال. تذكر موضوع لما كنت قاعد اسوي كهرباء المكتب؟ ترى هذا يعتبر نوع من انواع الارتجال. في 4 سنين قبلها ولا قاطه زبالة الدراسة هذه. بس انه ولا مرة طبقت. اشوف لا عرفت؟ طبق. يعني ما طبقت، ما اشتغلت بيدي. اي صح. كله صح، كله نظري. انا مرة عملي. كل اللي قاعد ادرسه كان نظري. عرفت؟ باختصار اليوم هذا اللي قاعد اشتغلت على كهرباء المكتب كان ارتجال. okay، انا فاهم انه لازم هذا يروح هني وهذا يروح ال wire يروح هني، بس إنه ارتجلت، قلت لك. ارتجلت. سويت روحي انه شنو عندي الموضوع. اعطيتك ال image انه هذا اعطيتني ال image ان انت لعب يا هذا اسويه وانا نايم. اي، بس الحمد لله. شنو طلع بعدين؟ ولا شيء. لان هذا ارتجال. الارتجال غلط. ارتجلت. بس انه اهم شيء انه عرفت. عيشتك الجو ان انا عيشتني مهندس. الجو، عيشتني نفس الحين مع عبالهم انك قاعد نسولف، ترى احنا قاعد نخربط حكي. ايه احنا قاعد نرتجل، كل اللي قاعد يقوله ناطر يخلص عشان ابي اختم. نختم الحين؟ احس انه بس. خلصنا؟ بس بس بس. بس كافي. بس اليوم وياك كافي. مشكور يعني، مشكور ما قصرت حبيبي. الله يحفظك. تفضل اختم اختم حبيبي اختم. بس اهم شيء موضوع الارتجال فهمتوه؟ عشان ترتجلون اكثر، عشان تشوفون ارتجالات اكثر. إيه، انا ناطرك تقولها. لا تنسى تسوي subscribe و share، follow حق ال subscribe حق القناة و share و comment حق قناتنا في يوتيوب، او ان تدش على عالم تيك توك وتدش هم تسوي كلهم اللي قلت لك عنهم، انستغرام كلهم موجودين. عادي أقولها؟ ما اقدر احفظ. عادي اقولها؟ صعبه. يعطيكم العافيه، لا تنسون تسوون share، like، subscribe، وتفعلون زر التنبيهات وتضيفونا على كل برامج التواصل الاجتماعي. نفس اللي قلته. لا، كلش من نفس اللي قلته. شوفكم توقيتنا. شوفكم توقيتنا. هاك هاك ماكرونك.